السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا أحباب؟ إن شاء الله تكونوا بخير. القماش مطوي على اثنان كما ترون. نحتاج من القماش 1.5 متر، عرض القماش 1.5 متر. القماش مطوي على اثنان يعني كتعطينا 75 سنتيم. نحتاج من القماش 1.5 متر كما ترون. كنقيسو هنا في الطول ديال السروال 1.03 متر، يعني هاد 1.03 متر غنقصو منها من التحت 1 سنتيم، يعني غتبقى لينا 1.02 متر. هذيك 1.02 متر غادي نزيدو عليها 6 سنتيم ديال الحزام، يعني غتولي عندنا 1.08 متر. هذيك 1.08 متر غادي تمشي لينا 6 سنتيم في الخياطة، وغادي تبقى لينا 1.02 متر في الطول ديال السروال. كنقيسو هنا لتحت ديال السروال 25 سنتيم، يعني 75 سنتيم تنقصو منها 25 سنتيم كتبقى لينا 50 سنتيم، يعني من الفوق كتبقى لينا 50 سنتيم، فهمتي؟ يعني تزادتنا 13 سنتيم، 13 سنتيم على الطريقة العادية اللي مولفين كنديرو. يعني الا بغينا نديرو الطريقة العادية غادي تخرج لينا غير 37 سنتيم. دابا بهاد الطريقة هادي ديال الداخل في الخارج دابا خرجت لينا 50 سنتيم من الفوق، يعني راه غيجي السروال غيجي عريض، فهمتي؟ لان بزاف ديال الناس يعني كيشكيو من هاد القضية ديال العرض، كيقول لك اودي راه بغينا العرض، فهمتي؟ يعني وهاد الطريقة هادي اللي درنا دابا يعني راه تخرجنا العرض مزيان. من بعد ما فصلنا الجهة الأمامية على الجهة الخلفية كنشدو هاد الجهة الخلفية وكنديروها فوق الجهة الأمامية وكنسرحو القماش، نسرحو القماش مزيان هكانية. بقات لينا هنايا من التحت ديال السروال 25 سنتيم، والفوق هنايا بقات لينا 50 سنتيم. هنا كنهبطو من الحزام للقاعدة ديال السروال ب33 سنتيم. أما بالنسبة للقياس راه 2XL. إلى عجبكم الفيديو ديروا لايك باش نزيدو نجتهدو ونديرو لكم فيديوهات اخرين ديال الفصالة ان شاء الله، واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. كنقيسو هنايا في العرض ديال السروال 35 سنتيم، يعني هذه هي المنطقة اللي تيكونوا فيها الأرداف. يعني ركزوا معايا مزيان على هذه المنطقة هذه، يعني هنا إلى هنا لقيستو القياس مزيان يعني راه غيجيكم السروال مزيان. أما الطريقة باش كناخدو القياس ديال الأرداف يعني كندورو عليهم السنتيم وكنشدو مثلا إلى عندنا 1.20 متر في الدورة ديال الأرداف كنقسموها على 4 كتعطينا 30 سنتيم. هذيك 30 سنتيم كنزيدوها 5 سنتيم، يعني كتولي عندنا 35 سنتيم. كنقيسو هنا بقات لينا 43 سنتيم، يعني 43 سنتيم. شوفوا دابا شحال زادتنا دابا في السروال. يعني الا بغينا نديرو الطريقة العادية غتجينا 37 سنتيم، هنا دابا 43 سنتيم، يعني زادتنا بهاد الطريقة اللي درنا دابا زادتنا 6 سنتيم في العرض. يعني 6 سنتيم راه ما ساهلاش، يعني راه مزيانة 6 سنتيم، يعني كيجي السروال كيجي عريض. هنا دابا. كنحيدو الجهة الخلفية وكنخليو الجهة الأمامية. بالنسبة لهنا كندخل في الجهة الأمامية ب5 سنتيم، وهنا كندخل ب2 سنتيم، يعني باش تجي الجهة الأمامية صغر من الجهة الخلفية. دائما الجهة الأمامية كتجي صغر من الجهة الخلفية. أما بالنسبة لهذيك الحاشية اللي في الجناب، هذيك دابا غادي ندخلو فيها في الخياطة، يعني دابا مع الخياطة والسورجي ما غاديش تبقى باينة، فهمتي؟ أما بالنسبة لهنا هاد 5 سنتيم كنخرج بها هنا، وبالنسبة لهاد 2 سنتيم هادي حتى هي كنتم غادي ونخرج بها، يعني وكنخرج هنايا، يعني ما كنهبطهاش حتى لتحت. كنجمعو الجهة الأمامية. عندنا هنايا القماش ديال الجياب مطوي على جوج. بالنسبة للطول فيه 42 سنتيم، وبالنسبة للعرض ديالو 30 سنتيم. هنا دابا كنشدو الجهة الأمامية وكنديروها فوق القماش ديال الجياب، كنديروها فوق القماش ديال الجياب باش نفصلوهم مع بعضهم. بالنسبة لهنايا الفوق ديال الجياب، يعني من عند الحزام كنقيسو 8 سنتيم، وبالنسبة لهنايا كندخلو ب 13 سنتيم، يعني هذيك 8 سنتيم يعني راه ما تبقاش لينا كاملة، يعني غادي ينقص لينا 1 سنتيم ديال الخياطة، غتبقى لينا غير 7 سنتيم، وهذيك 13 سنتيم غادي يمشي لنا فيها سنتيم ديال الخياطة، يعني غتبقى لينا غير 12 سنتيم. يعني دائما كنزيدو هذاك السنتيم ديال الخياطة. هنا كندخلو بواحد سنتيم هنايا في الجياب على داك ال traçage اللي طراسينا، كنقيسو هنايا 18 سنتيم، كنقيسو 18 سنتيم وكندورو مع الجياب هنا باش تجي الدورة، يعني هذيك 18 سنتيم يعني كنحيدو منها هذيك 13 سنتيم ديال الجياب اللي هبطنا بيها، كتبقى لينا واحد 5 سنتيم هابطة من الجهة ديال الجناب. هنا كنقيسو الدورة ديال الحزام ديال السروال، كنديرو فيها 1.36 متر و36. بالنسبة دابا بالنسبة للسروال درنا فيه 35 سنتيم، يعني 35 سنتيم مضروبة في 4 عطاتنا 1.40 سنتيم. هنايا دابا درنا 1.36 سنتيم، يعني نقصنا 4 سنتيم على السروال، ديما كنقصو ديك 4 سنتيم. اما بالنسبة للعرض دابا درنا هنايا 12 سنتيم، يعني هذيك 12 سنتيم تنشدوها وتنطويوها على جوج، يعني كتبقى لينا 6 سنتيم، وكتمشي سنتيم ديال الخياطة، يعني كتبقى 5 سنتيم. هنا كنقيسو لاستيك كنديرو فيه 65 سنتيم، يعني كتمشي لنا واحد 4 سنتيم في الخياطة، كتبقى فيه ديك 61 سنتيم. كنشدو هنا لاستيك وكندخلوه من هنايا، يعني كنخليو له واحد البلايصه هنا منين ندخلوه، من هنا وكندورو بيه، كنبقاو غاديين معاه هكانية، كندورو بيه هكانية. بلي كندورو كنخيطو لاستيك وكنخيطو هذيك الفتيحه اللي خلينا منين دخلنا لاستيك. الا كان شي سؤال في الفصاله كتبوا لي في التعليق وانا غادي نجاوبكم ان شاء الله، يعني هكا باش تعم الفائده، يعني باش تعم الفائده وباش تستافدوا كاملين، يعني كل شي يستافد. وما تنساوش لايك للفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله.